صباح الخير وأهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن الفعل يجي والفعل يروح. عشان في ناس كتير كان عندهم مشكلة في استخدام الفعلين دول. النهاردة برضو هنعمل حلقة عن 3 أفعال. برضو التلات أفعال دول في وجهة نظري بيعملوا مشكلة لناس كتير أو بيلخبطوا ناس كتير. وهنعمل يعني الحلقة دي هي الجزء الأول، وهيكون في جزء تاني هنتكلم فيه عن 3 أفعال تانية. أول فعل معانا النهاردة هو الفعل يوري، أو في الماضي ورى، اللي هو بالإنجليزي to show. تمام، يعني مثلا ممكن أقول هو وراني التليفون بتاعه الجديد، أو هي ورتني الشنطة بتاعتها الجديدة. التصريف بتاع الفعل يوري في الماضي هو أنا وريت، أنت وريت، أنتي وريتي، هو ورى، هي ورت، هما وروا، إحنا ورينا. دي التصريفات بتاعة الفعل يوري في الماضي. تمام. في المضارع يبقى أنا بوري، أنت بتوري، أنتي بتوري، إحنا بنوري، هو بيوري، هي بتوري. تمام، هما بيوروا. يعني دي التصريفات بتاعة الفعل يوري في المضارع. يعني مثلا ممكن تقول أنا كنت عايز أوريهم الخطة بتاعتي المقترحة. تمام مثلا. فهنا دي التصريفات المختلفة بتاعة الفعل يوري اللي معناه to show. والفعل ده يعني معظم الناس ما بتعرفش تستخدمه كويس على فكرة. الفعل ده يعني ما مش بيحتاج حرف جر، يعني يوري وبعدين بنقول الاسم على طول. يعني مثلا يوري التليفون، يوري الشنطة، وهكذا. آه، تاني فعل معانا النهاردة هو الفعل نام. تمام. طبعا أو ينام في المضارع. طبعا الفعل ده مهم جدا، لكن طبعا زي أي فعل في العربي في حرف الألف في الماضي في النص. بيكون التصريف بتاعه مختلف شوية، أو بيكون التصريف بتاعه أحيانا صعب شوية. ف هندي مثال مثلا، أنا نمت امبارح بدري، أو هما ناموا امبارح متأخر. تمام، يبقى التصريف بتاع الفعل ينام في الماضي هو أنا نمت، هو نام، هي نامت، انت نمت، انتي نمتي، انتوا نمتوا، هما ناموا. تمام، دي التصريفات بتاعة الفعل ينام في الماضي. في المضارع هي أنا بنام، أنت بتنام، أنتي بتنامي، هما بيناموا. يعني في المضارع التصريف بتاع الفعل ينام هو سهل، لكن برضو الفعل ينام غالبا مش بنستخدمه في المضارع
إلا لو بنتكلم على حاجة بتحصل بشكل متكرر، أو بتحصل بشكل مستمر، أو حاجة بشكل عام. يعني مثلا لو عايز أقول أنا دلوقتي بنام، بقول بنستخدم اسم الفاعل. طبعا برضو أنا عملت فيديو قبل كده عن اسم الفاعل، واللينك بتاع الفيديو في الوصف بتاع الفيديو ده. آه، هو يعني لو عايز أقول أنا دلوقتي بنام، بنقول أنا نايم دلوقتي، أو هو طبعا مش غالبا مش هتستخدمه مع الضمير أنا. هنقول مثلا هو نايم دلوقتي، هي نايمة دلوقتي، أو هما نايمين دلوقتي. تمام. ففي المضارع غالبا بنستخدم اسم الفاعل عشان نتكلم على حاجة بتحصل دلوقتي. لكن لو بنتكلم على حاجة بتحصل بشكل مستمر، ممكن نقول مثلا أنا بنام بدري كل يوم. طبعا هنا عشان بتكلم على حاجة بتحصل كل يوم. آخر فعل معانا هو الفعل قال أو يقول. طبعا هو بالإنجليزي to say. والفعل ده التصريف بتاعه تقريبا هو قريب جدا من الفعل، تصريفات الفعل ينام، لأن هم في الماضي يعني شبه بعض جدا. يعني نام وقال نفس الوزن. فالتصريف في الماضي هو أنا قلت، أنت قلت، أنتي قلتي، أنتوا قلتوا، إحنا قلنا، هو قال، هي قالت، هما قالوا. تمام. دي التصريفات بتاعة الفعل يقول أو الفعل قال في الماضي. لكن الفعل قال لازم نستخدم معاه بعده حرف الجر لي. يعني مثلا هو قال لي انه هيجي متأخر النهاردة. تمام. هو قال لي، he told me بقى هنا. تمام. برضو هما قالوا لنا انهم مش هيقدروا يجوا الحفلة النهاردة مثلا. فلازم قالوا لي، لازم نستخدم حرف الجر لي. تمام. والتصريف بتاع الفعل يقول في المضارع هو أنا بقول، أنت بتقول، أنتي بتقولي، أنتوا بتقولوا، هو بيقول، هي بتقول، هم بيقولوا، إحنا بنقول. تمام. دي التصريفات بتاعة الفعل قال أو الفعل يقول في المضارع. الثلاث أفعال دول في وجهة نظري هم صعبين بالنسبة لناس كتير. فأتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم. ولو عندكم أفعال أو أي قواعد عندكم مشكلة في استخدامها، تقدروا تكتبوا في التعليقات تحت الفيديو. وأشوفكم الحلقة الجاية.